بلا دجاج وبلا لحم، راح يجيكم بنه عالمية. مقارون اكسبريس هاي نروحو نديروه كيف كيف. نسحقوا بصله تكون مرابيه مع سنة ثوم، نديروهم في قدره فيها زيت وزبده، نقلوهم مليح، نزيدو معاهم morceau تاع طوماطيش على حساب ال quantité تاع المقارون، نقلوها ثاني مليح باش تروح لها l'acidité، نزيدو معاها زروديه râpée، تقدروا تزيدوا اي خضار راكم حابينه، شوية قزبر، نزيدو معاها حار وفلفل كحل وزعتره، نديرو توابل، فلفل كحل، زنجبيل، توابل دجاج، قزبر مرحي وفلفل عكري، نقلوهم مليح مليح، ومن بعد نزيد معاهم ال paquet تاع المقارون. انا درت paquet، نتوما كيما تحبوا ديروا. قليتهم مليح، انا نحب نقلي المقارون تاعي، تحبوا ما تقلوش فوتوا هذه المرحلة. زدت معاهم زوج مغارف ملح، ملحت مليح باش ما نبقاش نزيد من بعدا، ومرقت بالماء، تحبوا سخون تحبوا عادي، ومرقوا quantité تكون كافيه باش ما تبقاوش تزيدوا من بعد في الماء. هنا كان بدا يشرب لي، طفيت عليه باش نخليه يزيد يشرب la sauce تاعو في غرضو. ومن بعد زدت عليه boîte thon كانت عندي اختياري، تحبوا ما تزيدوهاش، بلا والو يجيكم بنين عسل. هنا كان طابلي ونحبو هكا انا ناشف، نتوما اذا حبيتو فيه la sauce شوية زايدة قبل ما تطفوا عليه خلوا فيه la sauce. زينتو بشوية فروماج كان عندي، تقدروا même ترابو عليه البيض، يجيكم بزاف بنين. نتمنى تجربوا الوصفة وتستمتعوا بها، وما تنسونيش ب j'aime و commentaire. نتلاقاو في الفيديو الجاي، bye.